معكم فاطمة زهرة البري. اليوم غادي نفهموا انصومبل هاد ليكزارسيس هذا وغادي نخدموه انصومبل ان شاء الله اللي كيدوي على لو bilan. On vous communique les éléments actifs et passifs suivants correspondant à la création de la société A, le 1-1-N. Capital social, ما عندناش la valeur ديالو. Subvention d'investissement reçu 250,000 درهم. Subvention d'investissement هي واحد ليد فينانسيير كتعطيها لينا ليطا باش حنا نديرو بها دي انفستيسمون، مثلا نشريو بها ماتيريال ترونسبور ولا شي حاجه بحال هكا كوم انفستيسمون بالنسبه للونتربريز. Emprunt sur 5 ans auprès d'une banque 60,000 درهم. Dette envers les fournisseurs d'immobilisation durée 2 ans 290,000 درهم. Durée 6 mois 60,000 درهم. Dette envers les fournisseurs de matières premières 130,000 درهم. Frais de constitution de société 45,000 درهم. Terrain 70,000 درهم. Bâtiment à usage industriel 70,000 درهم. Matériel et outillage 1,700,000 درهم. Matériel de transport 250,000 درهم. Mobilier et matériel de bureau 120,000 درهم. Matière première en stock 90,000 درهم. Dépôt en banque dans un compte ouvert au nom de la société 58,000 درهم. Espèces dans la caisse de la société 3000 درهم. Le travail à faire هو donner la nature de l'activité de cette société et établir le bilan de la société au 1-1-N. اول حاجه كيف ما درنا في ليكزارسيس اللي سبق هو اننا شنو غادي نديرو، غادي نشدو هاد لي زيليمون كاملين غادي نقلبو على لي كونط ديالهم. مثلا هذا عندنا في لا كلاس 1، هذا عندنا في لا كلاس 4، ولكن هذا خاصنا نردو ليه البال مزيان. هاد ديت اونفير لي فورنيسور ديموبيليزاسيون. شنو كنا قلنا من قبل؟ هذا عنده لو كونط ديالو خاص به وهذا عنده لو كونط ديالو خاص به، وخاصنا نقلبوا عليهم باش كل وحده غادي تكون في بلاصه في لو بيلون. لا ناتور ديال لاكتيفيتي ديال هاد لا سوسيتي هادي كيفاش غادي نديرو نعرفوها هنايا؟ اول حاجه شنو عندنا هنايا ماتيير بريمير اون ستوك، يعني عندنا لي ماتيير بريمير. وعاوتاني واحد الحاجه اخرى عندنا باتيمون ا يوزاج اندستريال. هادشي اللي كيبين لينا بلي لونتربريز راها ان انتربريز اندستريال، يعني اللي كتصنع لينا لي برودوي. دابا خلينا ندوزو للتعمار ديال لو بيل. الا قلبنا في البلان كونطابل غنلقاو هاد الثلاثه هادو بثلاثه بهم عندنا في لا كلاس 1. دونك فين غادي يكونوا؟ غادي يكونوا في لو فينانسمون بيرمان. عندنا subvention d'investissement reçu 250,000 درهم. غادي نجيو غادي نعمروها. Emprunt sur 5 ans auprès d'une banque 600,000 درهم. دابا عندنا dette envers les fournisseurs d'immobilisation. اول حاجه هذه ديال لا durée de 2 ans غادي تكون عندنا في لا كلاس 1 واللي هي fournisseur d'immobilisation، وهذه ديال لا durée de 6 mois غادي تكون في لا كلاس 4 واللي هي dette sur acquisition des immobilisations. Dette envers les fournisseurs de matières premières واللي هي اللي غتكون في لا كلاس 4 لو كونط فورنيسور 36,000 درهم. Frais de constitution
دو لا سوسيتي 45000 درهم غادي تكون عندنا في لا كلاس 2. موراها عندنا تيران 70000 درهم وحتى هو في لا كلاس 2 يعني في لاكتيف ايموبيليزي. موراها عندنا باتيمون ا يوزاج اندستريال 700000 درهم حتى هي في لا كلاس 2. عندنا ماتيريال اي اوتياج 1,700,000 درهم حتى هي في لا كلاس 2. وراها عندنا ماتيريال دو ترونسبور 250,000 درهم في لا كلاس 2. موبيليي et matériel de bureau 120,000 درهم في لا كلاس 2. موراها عندنا ماتيريال ماتيير بروميير ان ستوك 90,000 درهم واللي غتكون عندنا في لا كلاس 3 دونك في لاكتيف سيركولون. Dépôt en banque dans un compte ouvert au nom de la société 150,000 درهم. La banque عندنا في la classe 5. Espèce dans la caisse de la société 3000 درهم. Donc la caisse في la classe 5. دابا ملي كملنا التعمار ديال لو بيلون وعملنا لي مونطون اكتيف ولي مونطون باسيف، شنو غادي نديرو؟ غادي نقلبوا على لو توتال دي مونطون اكتيف اول حاجه، ومن بعد غادي نقلبوا على لو توتال دي مونطون باسيف باش نلقاو من بعد لو كابيتال سوسيال. دونك توتال دي مونطون اكتيف هو 2,932,000. باش نكملوا ليكزارسيس ديالنا ونصاوبوا لو بيلون ديالنا، اخر حاجه هي لو كابيتال سوسيال خاصنا نلقاوه. دونك باش نلقاوه شنو خاصنا نديرو؟ خاصنا نديرو لو توتال دي زيليمون داكتيف موان لي زيليمون دو باسيف. دونك لو كابيتال سوسيال هو 1,696,000. ما تنسوش انكم تشتركوا في القناه، تضغطوا على زر الاعجاب وتفعلوا خاصيه الجرس حتى انكم تتابعوا صفحتنا على الانستغرام. والى اللقاء.